مشاهدينا الكرام في كل مكان، أهلا بكم ولقاء بيتجدد على الهواء مباشرة وحلقة جديدة وبرنامجكم بالصوت والصورة. بالصوت والصورة نلتقي اليوم ومع موضوع مهم جدا بيمس حياتنا اليومية، بيمس كل تقريبا أو معظم الأسر في مجتمعنا، والخلافات الزوجية اللي في ازدياد. الحقيقة إحصائيات الطلاق في ازدياد مستمر، والخلافات الزوجية اللي كنا بنسمع عنها واحنا صغيرين على موضوعات بعينها بتكون سبب في الخلافات الزوجية، دلوقتي بدأت تكون الخلافات الزوجية لأسباب تانية واهية جدا. وقد تضحك احيانا لما نسمع انه في اتنين رافعين بقى قواضي وطلاق وغيرها على موضوعات الحقيقه في منتهى التفاهه، او الممكن انها تسوى او يعني تحل بشكل ودي، لكن نجد الخلافات بتتفاقم حتى تصل بنا إلى فجوة كبيرة جدا، وهذه الفجوة بتتسع إلى أن يتم كسر لهذه العلاقة وتجزئة لهذا البيت ويتم الطلاق. طبعا الضحية الأولى في الأول وفي الآخر بتكون في البداية هي الأولاد أو الأطفال، إذا كان في أطفال ما بين الزوجين، وأيضا الزوجة المطلقة، وخاصة إذا كانت صغيرة السن فهي أيضا ضحية المجتمع وضحية ظروفها وضحية هذا الطلاق. النهاردة هنتكلم وهنفتح هذا الملف وهذا الموضوع مع ضيوفنا، لكن بعد الفاصل نرحب بضيوفنا، ويا ريت نستقبل مع حضراتكم كل الاتصالات الهاتفية بمقترحاتكم وآرائكم في هذا الموضوع. ابقوا معنا وتابعونا. مشاهدينا الكرام، ورجعنا لحضراتكم نبدأ حالا حلقتنا، ولكن بعد الترحيب بضيوفنا اللي بيشرفونا النهارده. الدكتورة دعاء شلقامي، رئيس مكتب تسوية المنازعات الأسرية بمحكمة الأسرة. أهلا بيكي معنا أستاذة دعاء. أهلا وسهلا. وبنرحب أيضا بالأستاذ شمس الدين نور الدين، رئيس الاتحاد الإقليمي للجمعيات. أهلا بحضرتك معنا أستاذ شمس، منورنا. وكان مهم ان احنا نكون مع حضراتكم النهارده رجل وامرأة، لانه لازم نكون برضو محايدين، ان احنا نسمع لرأي المرأة ولرأي الرجل فيما نحن فيه من الحقيقة مشكلة بتتفاقم وبتزداد ما بين خلافات زوجية بتصل إلى الطلاق، وإحصائيات الطلاق في مصر بقت مرعبة الحقيقة، وبقى في بيوت منقسمة ومتفككة ضحيتها الأولى والأخيرة الأطفال. ويمكن نسبة كبيرة من أطفال الشوارع اللي بنشوفها وبتعاني الدولة من إنها يعني هذه القنبلة الموقوتة إنها تتفادى يعني ما سيحدث بسبب وجودهم في الشوارع، انه منهم كتير بسبب بيوت متفككه، الاب والام طلقوا، في منهم اللي تزوج او في منهم اللي غير قادر ان هو يفتح بيت تاني. خلينا نتكلم ونقول ليه بدأت الخلافات تزداد بهذا الشكل وتأخذ منحى أو شكل الحقيقة جديد على مجتمعنا. أستاذة دعاء أو دكتورة دعاء، نبدأ بحضرتك ونقول إنه كنا بنسمع فعلا زمان إنه في مشاكل وخلافات على أسباب كبيرة جدا، استحالة العشرة لأسباب فعلا، حتى المحيطين بالزوجين كنا يعني بيقولوا إنه لا فعلا استحالة العشرة، لكن دلوقتي ممكن نسمع إنه القواضي بترفع على أسباب وهي جدا، وقد يعني تكون في طريقها للحل لو في حد حكيم في العائلة يقدر ان هو يتوسط ما بينهم. قولي رأيك مبدئيا، وخاصة ان حضرتك في هذا المجال، يعني ايديكي في هذا المجال، يعني اتفضلي. هو الحقيقه يعني من شغلنا وخبرتنا في المجال ده، في مجال الاسره، انا بقالي مثلا من 2004 لغايه دلوقتي عندنا 12 سنه مثلا بنشتغل في المجال ده. فلقيت ان في اسباب كتيره جدا بتؤدي للخلافات الزوجيه، منها يعني على سبيل المثال لا الحصر. اول حاجه طبعا قله الخبره للزوجين بمسؤوليات واعباء الحياه الزوجيه. يعني الاثنين لما بييجوا يقبلوا على الزواج مفيش التوعيه الكفايه ولا التاهيل الكفايه لان هم يقيموا علاقه زي دي. كل منهم، كل طرف من الاطراف بيبقى علاقته فكرته سطحيه جدا عن الزواج وتبعاته ومسؤولياته وازاي يقدر يتحمل الاعباء دي وازاي يقدر يعدي المشاكل دي. دي اول حاجه. تاني حاجه ممكن يكون سبب من الاسباب برضو تدخل الاهل في حياه الزوجين، او مثلا ان البنت بالذات او الزوجه بالذات تبقى مدلله زياده عن اللزوم، فدايما بتحكي لاهلها على كل حاجه، وبالتالي هم بتديهم فرصه ان هم يتدخلوا. او العكس صحيح، الراجل برضو ممكن يكون من النوع المدلل او اللي بيحكي لوالدته او كل الحاجات دي، فتدخلهم بيؤدي الى فشل العلاقه الزوجيه. حاجه ثالثه مهمه جدا جدا العلاقه الحميميه بين الزوجين وشكلها وطريقتها ويعني هل هي مرضيه ولا مش مرضيه بالنسبه للاثنين. دي برضو حاجه مهمه جدا ما نقدرش نتغافل عنها.
الحالة الاقتصادية مهمة جدا برضو في استمرار العلاقة الزوجية، خاصة لو كان الزوج ملوش دخل ثابت أو دخله ده كان يعني لا يكفي حاجة الأسرة ولا متطلبات الحياة وأعباء الحياة. أسباب كتيرة قوي بتؤدي للخلافات الزوجية، بس يعني هي دي اكتر الاسباب اللي بتكون يعني طافيه على السطح او او باينه دي نقول قوي. الخطوط الاولى اللي ممكن اه ان هي بعد كده تؤدي الى اتخاذ الخلافات لشكل اخر او منحى طبعا اخر. طبعا، يعني هي دي الاسباب الاولى اللي بتخلي في خلافات بقى، وفي بقى ايه يعني يعني تزايد في الخلافات او اتساع الفجوه في الخلافات. برضو عدم الاهتمام برضو من ضمن الاسباب، ان الزوج والزوجه بعد علاقه الزواج ما بتبتدي، يعني مثلا لو في فتره خطوبه بيبقوا هما الاثنين مهتمين ببعض جدا، بعد ما بتنتهي فتره الخطوبه دي بتبتدي فتره الزواج، كل واحد فيهم يبتدي يهمل في التاني، مش يهمل في نفسه، يهمل في التاني. يعني عدم الاهتمام ده حاجة مهمة جدا على فكرة، احنا الاهتمام هنيجي بالزوجين. للنقطة دي برضو دكتورة دعاء، اوكي. لأنه بالفعل بتتهم المرأة المصرية أو الزوجة المصرية إنها بتهمل في نفسها في بعد الزواج. نفسها، هي برضو المشكلة مش في إهمالها في نفسها، هي إهمالها في زوجها. ما هو البعض يعني بيعلق عدم على الاهتمام. شماعة إهمالها في نفسها إنه كمان الزوج بعد كده بيهمل في الاهتمام بيها يعني عايز تقولي بسبب ان هو ده إهمالها في سبب. مظهرها، اوكي. واللي كان دايما بيشوفها في أحسن صور. ممكن برضو فعلا. هاخد رأي أستاذ شمس في هذه النقطة. فعلا الزوجة المصرية بتهمل في مظهرها بعد الزواج، وهرجع بعد ردك على هذا السؤال على تعليق حضرتك في وجهة نظرك العامة ليه خلافاتنا الزوجية بدأت تزداد وتأخذ هذا الشكل أو هذا المنحنى يعني العالي جدا. حضرتك بتدير اللقاء بذكاء شديد جدا. يعني جيت عند الرجل لما سألت سألتي أستاذتنا بتقولي لها على أساس الأسباب، وتيجي عند أنا تقولي لي يعني الحقيقة أنا بس بداية أنا يعني نفسنا نتكلم بموضوعية. أيوة. ونفسي كل اللي بيسمعونا يعني أو بيشوفونا دلوقتي يعرفوا إن إحنا ملناش يعني مع يعني مصلحة مع طرف ضد الآخر. بالظبط. إحنا عايزين يعني بنعالج مشكلة. فأثناء معالجتنا للمشكلة قد نتعرض لخطأ الزوج، قد نتعرض لخطأ الزوجة. تمام. ممكن حد ما يكونش سمع حديثنا عن الزوج ولكن سمع الجزء اللي يتعلق بالزوجة، يقولوا شوفوا الظلم، فهيلقي الاتهامات بقى على والمجتمع الذكوري والمجتمع يعني مش عايزين، احنا عايزين بس نبقى ايه، نبقى موضوعيين تمام. جدا يعني. تمام. الحقيقة يعني مسألة يعني اسمحي لي معلش، يعني الأسباب اللي عرضتها الدكتورة دعاء يعني أسباب ممتازة جدا جدا، بس في حاجات يعني أكتر من كده في البداية، وهي اختلاف بيئة الزوجين. بالظبط. الزوجة تربت في بيئة دي معينة، ألف ب بقى اللي هو والزوج الاختيار تربى بقى. في بيئة معينة. هي مشكلة الاختيار. في الناس دي عندها قيم وعندها تقاليد، دول عندهم برضو نفس الشيء. ممكن تصطدم هذه الأفكار وهذه السلوكيات مع بعضها تنتج خلاف. هذا الخلاف بيؤدي إلى راسب نفسي عند أحد الزوجين، بيبقى بيتعامل مع الزوج الآخر أو إذا كانت الزوجة أو الزوج بيتعامل وفي نفسه شيء لازال عالق، خاصة وأن التصرف ده ما أتاش منها هي علشان يغفره، لا ده أتى من حد من أهلها، من أب، من أخ، من عم، من أخت، من أم. فبيكون له يعني ومتصور له أنه كان لازم يبقى لها رد فعل هي على هذا الأمر، فبيقعد الحاجة دي موجودة جواه، بتأثر على العلاقة. في نفس الوقت برضو بالنسبة لها هي ممكن التصرف ده يتعمل من عنده هو ويبقى عالق في نفسها، وفي كل وقت سبب ما بتقولي الأسباب التافهة حضرتك ده سبب كامن جوه، لكن بيجوا بعد يختلفوا على حاجة بسيطة جدا، هي القشة بقى اللي قسمت ظهرها. بالظبط كده. يعني بنفضل ساكتين يعني وصابرين، ولكن أنا ببرر لحضرتك إنه سر السبب التافه لا له أصل متعلق بتراكمات داخلية نفسية. فدي مسألة في منتهى الخطورة. لذلك احنا لما بنتكلم يعني، وأتمنى إنه من خلال هذا المنبر احنا اتكلمنا كتير قوي في قضية تأهيل المقبلين على الزواج. صحيح. وللأسف الشديد مهم قوي. مفيش حد تعرض لهذا الأمر، لا الدولة ولا مؤسسات في المجتمع ولا أي حد خالص نهائي، لأن دي مسألة في منتهى الخطورة. مسألة التأهيل دي بتكشف صحيح يعني تصرفات الزوجة والزوج المقبلين على الزواج دول، وبيبان إذا كان في تكافؤ بينهم ومفيش تكافؤ. مش مسألة تكافؤ مادي، لا، التكافؤ الفكري، تكافؤ التعامل، كيف تتواصل الزوجة مع الزوج وكيف يتواصل الزوج مع الزوجة. أنا بعتبر بقول عشان نريح الأنثى أو السيدة أو الفتاة، بنقول إنها يعني منجم، يعني في ضرات موجودة، ويجب على الخبير بقى اللي هو يعني يقتحم هذا
المنجم انه يطلع الضرات اللي فيه، وبلاش ان هو يجيب الحاجات اللي هي الغبار والاتربه والحاجات دي. فمين يدي الفرصه؟ الاهل، اذا كانت البيئات الاثنين بيهيئوا هؤلاء المقبلين على الزواج، لانه لو هيئوهم بالفعل، لو تجاوزوا هم عن تدخلهم هتبقى المساله مريحه جدا. انما المشكله انه بيتجاوز السقف. لان اقول لحضرتك على حاجه معلش يعني، لان الموضوع ده مهم جدا وشائك على فكره. الواحده يعني بتبقى في بيت الاب، بتبقى ثمره على شجره، او بتبقى محكومه في، او محكومه في مملكه. في ملكه في البيت اللي هي الام، وفي ملك اللي هو الاب. هي انتقلت الى مكان اخر، هي ملكه، هي فيه الملكه ومع ملك اخر. هل تدربت هي على كيف تكون ملكه؟ وهل تدرب الزوج كيف يكون ملك يحكم ويرضي شعبه اللي هو الزوجه واولاده؟ دي مساله في منتهى الخطوره. هم بقى استاذ شمس، يمكن حضرتك اثرت نقطه في غايه الاهميه. كم لو عملنا دراسة أو إحصائية كده وشوفنا قد إيه من الناس اللي بتبقى يعني على مقبلة على إنجاب مثلا، فبيقروا كتب كتير جدا عن تربية الأبناء، وده ابتدت تبقى الثقافة دي موجودة. طب كم مننا لما بيبقى مقبل على الزواج هو أيضا بيقرأ عن كيفية تكوين يعني بيت، وإزاي إن أنا أبقى بستوعب الآخر وإزاي أتقبله. فده اللي بيخلي إنه في نسبة كبيرة جدا من الخلافات بتظهر في ال5 سنوات أو 7 سنوات الأولى، وده معروف يعني طبعا إحصائيا. وإنه السنين دي بتترجم ما قاله أستاذ شمس، إنه أنا باجي من بيت لا دربت فيه إن هبقى أنا مملكتي بقى بيتي وأنا ملكة هذا البيت زي ما حضرتك بتقول، ولا هو كمان جرب يعني إيه يكون هو سيد البيت أو الرجل في بيته. بالتالي بيجربوا في بعض. فتيجي البنت تقولك انا عمري ما وقفت في المطبخ مع ماما، وبعدين بتجرب في زوجها طبعا يعني اقرب طريق لرجل المرأة هو معدته زي ما بيقولوا كده، ويلاقي الزوجة مش شاطرة فيقارن باكل مامته، يقارن بشطارتها، تبتدي خلافات حتى صغيرة وبسيطة جدا. حتى في البنوتة الدلوعة استاذ شمس لو هي بتطلع مامتها على كل صغيرة وكبيرة، فما هياش عارفة يعني ايه اسرار الزواج، وانه خلاص ده بيت واتقفل عليه، فتبتدي تحكي كل حاجة، وده يضايق برضو الزوج. عدم التدريب اللي قاله استاذ شمس الى اي مدى فعلا بيضر في العلاقه الزوجيه، وتبتدي الخلافات بقول بتظهر في السنوات الاولى. ده اكيد سعادتك. ده هو اصلا عجبتني تجربه عملها يعني، هي هيئه قبطيه هي اللي عملتها، بس عجبتني جدا. كانوا استعانوا بيا في حاجه كده بجزئيه معينه، فلما رحت لقيتهم جايبين 30 كابل يعني مخطوبين، اللي هم عاملين زي كانت هي خاصه بالاقباط، بس يعني هم عاملين اللي هو نص اكليل. ايوه خطوبه يعني نهايه التجربه زي الخطوبه. مرنوهم على حاجات كتيره جدا جدا. في النهايه يعني اللي كان مشرف على التدريب ده هو قال لي حاجه مهمه قوي. قال لي تعرفي ال30 دول لو 25 بس كملوا و5 فكوا من دلوقتي يبقى انا هبقى منتهى السعاده. طبعا انا هبقى مبسوط جدا، لان اكيد ال5 دول كانوا بعد الجواز هتبقى بينهم يعني كوارث، لان طبعا مفيش بعد كده طلاق. فكان مهتم قوي بالتجربه دي، تجربه رائعه جدا جدا، بس للاسف يعني ما اتكررتش مره تانية، ولا شفتها برضو في مؤسسات طالبنا بيها كتير قوي. يعني انا شخصيا كتبت حاجه زي كده ومشروع، وقدمناه للمجلس القومي للطفوله والامومه والمجلس القومي للمراه، وقابلت حد يعني وقال لي اوكي هنعرض حاجه دي مهمه قوي والمفروض انهم ياخدوا ده. قلت له كمان احنا ممكن نجيب المدربين في التنميه البشريه واخصائيين نفسيين واخصائيين اجتماعيين يقدروا يدوا ده من غير فلوس خالص، يعني متبرعين بجهدهم ووقتهم. بس للاسف ما تحركش الموضوع، مع انه فعلا هو حاجه مهمه جدا جدا. كمان برضو عارفه المقبولين على الزواج بالذات تحديدا، يعني ممكن يبقى اوكي هما الاثنين في بيئه متشابهه، هما الاثنين حالتهم الاقتصاديه كويسه، يعني في التكافؤ وشرط التكافؤ حتى اللي موجود عندنا في الاسلام. ايوه بس هما شخصيا مش متفقين مع بعض كطباع، يعني اختلاف الطباع سبب مهم جدا من الاسباب. اختلاف الطباع برضو مش ناتج يا شمس بيه عن اختلاف البيئات، لا ممكن يكونوا بيئات متشابهه جدا، بس هو مش شيء متوقع استاذه دعاء انه يبقى في اختلاف في الطباع، يعني مش شيء طبيعي انه ده جاي من بيت ومن تربيه ومن خلفيه، وده قوي. في حاجات تحتمل وحاجات لا تحتمل، يعني في اخطاء انا اقدر استحملها في شريك حياتي او اللي عايش معايا، وفي حاجات لا ما اقدرش استحملها. فانا لما اجرب ده قبل حكايه الجواز وقبل ما اخوض بقى التجربه الجامده قوي دي، لا. وعلى فكره انا بقى من خبرتي ومن مجالي في الشغل ده كنت دايما اسال البنت او الست اللي تجيلي اقول لها بتحكي لي بقى عيوب كتيره قوي قوي قوي، اقول لها طب معلش يعني هو العيب ده ما بانش وانتوا فتره الخطوبه؟ تقول لي هو الحقيقه بان، والحقيقه كنت عارفاه وهو ما خباش ولا تجمل ولا اي حاجه، بس قلت يمكن يتغير. لا
مرايه الحب في عاميه بقى حاجات يا أستاذ جماعه شمس. ما بتتغير. لا هو في مشكله كمان، هي مش حب كمان، لا هي بصي يعني طموح اكتر من اللازم او تفاؤل اكتر من بس اللازم الطبع يغلب وعدم التطبع، درايه. يعني الحقيقه يعني مهما كنا بنحب بالظبط. لازم نقبل في انه حاجات الاخر هيجي وقت انه مش هنقدر نغير طباعه، صحيح. وطباع ممكن في حاجات سعادتك ما تنفعش انها بالظبط. تتغير، ما ينفعش يعني التغيير ده هو التغيير وارد والتغيير موجود، بس في حاجات معينه، مش في حاجات اساسيه هي موجوده جزء من تكوينه. تمام. يعني تكوين شخصيته لا ده ما ينفعش. خلينا فهي لو نسأل مؤهله حضراتكم على أهم الطباع اللي لمستوها في المجتمع من حواليكم، من الأسر ومن ناس تعايشتوا معاها، وأكيد خلافات حاولتوا إن انتوا تسووها ما بين الناس. أكتر الطباع اللي ممكن تستحيل العشرة فيها، ولكن بعد الفاصل نسمع الإجابة. خليكم لو حبينا نقول اسباب الطلاق والمشاكل الزوجيه، ابرزها ايه بتقابلها كمحامي؟ والله هي عدة عوامل، يعني أهمها العوامل الاقتصادية. يعني الحالة المادية، الزوجة كانت الأول بتصبر على زوجها في الحالة المادية لما بتكون بتاعته متعسرة. دلوقتي للأسف مع ضغوط الحياة ومع المتطلبات الكتيرة للحياة وصعوبة المعيشة ما بتصبرش الزوجة، فأول تعثر مادي بيقع فيه الزوج بتطلب هي الطلاق. ده من ضمن أو الغالبية العظمى بتبقى هو ده السبب، المادة عموما. يعني السبب التاني طبعا بتبقى اللي هو زواج الصالونات. زواج الصالونات ما بياخدوش الفترة الكافية ان هم بيعرفوا بعض فيها، يعني فبالتالي اول مشكلة بتقابلهم بيفاجئوا ان هم ما كانوش عارفين بعض كويس. السبب الثالث بصراحة تدخل الاهل. يعني تدخل الاهل في الامور الزوجية الخاصة بيسبب فعلا اسباب، يعني من ضمن الاسباب الرئيسية للطلاق او نسبه الطلاق بتزيد بسبب تدخل الاهل. لو الاهل يسيبوا الزوج والزوجه، اهل الزوجه واهل الزوجه يسيبوهم مع بعض يحلوا مشاكلهم لوحدهم، والله نسبه الطلاق هتقل. معظم قضايا الطلاق بيبقى الراجل هو المتجنن. قبل موضوع دعوى الخلع اللي اتطبقت عندنا في مصر، كانت نسبه الطلاق بتبقى ضعيفه جدا، لان ديت كانت الدستور والقانون كان حفاظا على استقرار الاسره كان مقيدها بقيود كبيره خالص، وما كانش ينفع يتحكم للزوجة لأي سبب إلا لما يكون سبب جوهري يقوي نص عليه القانون بنصوص معينة. ما فيش تكافؤ اجتماعي، يمكن ده أول سبب من الأسباب. السبب الثاني طبعا الأسباب الاقتصادية. طبعا حضرتك شايف الظروف اللي احنا فيها والمعاناة، غلاء المعيشة والإيجار والسكن وما فيش شغل وبطالة، برضه ده جزء من الأسباب الكبيرة طبعا. جهل الأهل بأصول الزواج. البنت يجوزوها صغيره ما بتحملش مسؤوليه، زائد ان بيشترطوا على الزوج انه يجيب بمليون جنيه ذهب. طب اجيب له منين وانا ما بشتغلش؟ لازما يوضع حد، الحكومه توضع حد للمهور العاليه ويحددوا نسبه الذهب اللي هيجيبها اي عريس لعروسته. طب نصيحه كراجل خبره واب تنصح الشباب والبنات بايه؟ أنصح الشاب إن هو يعتمد على نفسه، ومش من أول علاقة مع واحدة طفلة ويقول أنا هتجوز دي، وبعد كده يتجوزها وبعد كده ما تقدرش تتحمل مسؤولية. إحنا عندنا جوازات هنا ما استمرتش 24 ساعة. عايز تقول التأني يعني. التأني والاختيار الصحيح. الناس ببساطة قعدوا يعني يدوروا على أسباب للخلافات، اجتهادات الحقيقة من خبرات بيشوفوها حواليهم، بيقولوا إنه الجانب الاقتصادي بيلعب دور، تدخل الأهل ليه دور، وده قلناه الحقيقة مع الأساتذة الضيوف معانا النهاردة. لكن برضو احنا بنحتاج احيانا تدخل الكبار اللي عندهم حكمة لما الخلافات بتبقى كتيرة جدا وبتتسع وبتبقى الفجوة وسعت قوي، محتاج حد يتدخل لكن صاحب حيادية وما ينحس لطرف ما. هل ده بيبقى سهل أستاذ شمس ولا دايما بيبقى فيه انحياز داخلي تجاه طرف من الأطراف لما نحب ندخل حد يعني يحل الخلافات؟ والله أولا يعني أنا لما أحب أدخل حد يكون أمين ويكون عنده قدرة على إقناع الطرفين. أيوة. وما يبقاش يعني وهو بينقل مشاعر الطرف الآخر ينقلها بوضعها، يعني يعني يزوقها شوية علشان إيه يحد من الفجوة
وفي نفس الوقت الانفعالات اللي موجودة عند كل طرف تكون اتصفت، بحيث انه لما يبدأ يلتقوا تبقى الدنيا هادية وتبقى كويسة جدا. لكن هي المشكلة انه ناس بتبقى ده كبير، ده كبير عيلة، ده مش عارف، ده عنده فكرة، وبنيجي بندخله، بتكون النتيجة احد امرين: اما ان هو بيفرض سطوته ويؤمر بانهم لازم يرجعوا، وبيبقوا راجعين غير مقتنعين. لكن المفترض ان انا لما بيدخل حد في النص بيبقى عنده قدرة على انه يدوب الجليد اللي عند المرأة وعند او الزوجة وعند الزوج، والمشاعر النفسية الصعبة اللي موجودة يكون قدر ان هو يخلصهم منها. بالتالي تبقى المهمة سهلة جدا، ولما يرجعوا بقى ما يبقوش راجعين الى حد ما يعني الاوضاع ملتهبه فيما بينهم، بحيث انه ممكن يتكلم الزوج كلمه تاخدها على محمل غلط يرجعوا تاني من جديد، او هي تتكلم كلمه هو ياخدها على محمل غلط. يعني انا نفسنا يعني يبقى في مراكز لهذه القصه، مش مساله ان اهل الخير ومش اهل الخير، لا معلش، ده عايزه ناس محترفين. زي المشوره دلوقتي بنسمع عن مكاتب فيها مشوره. احنا كنا عاملين مكتب، مكتب تبع الجمعيات الاهليه في فتره من الفترات، اللي هو مراكز استماع. كنا بنستمع فيها، ونيجي حتى الزوجه لو الزوج غلطان بنحاول نقول لها ده في حالات اصعب من كده وانت تحمدي ربنا، لغايه ما بننزل المكاتب دي كان فيها حد من مثلا متخصصين، كنا بنجيب ناس علم نفس او علم اجتماع الطرفين. ده كان في باحث نفسي وفي باحث اجتماعي. كنا بنفضل معاهم لغايه ما بيصفوا يعني هي خلاص اعتقدت ان مشكلتها المثل اللي بيقول اللي يشوف بلوة غيره تهون عليه بلوته. لما كنا بنقعد نضرب لها امثله فكانت بتقتنع، خلاص هو نفس الشيء يجي بيكلم بيتقال له نفس الكلام، خلاص بتبقى الدنيا استريحت. انما مساله ان حد كده اصله مش عافيه، يعني حتى في الخلاف العادي ما بين اي حد، لما تيجي تعملي تصالح ما يبقاش بالصوره اللي هي العاديه ديت، لا هو ليه فن ايضا. بالظبط كده، هو فن تسويه المنازعات، اتصال وتواصل مع الناس دي واقناع في نفس الوقت. فدي المفروض انها تكون متوفره. ما دمنا بنتكلم عن فن تسويه المنازعات، فحضرتك بترأسي هذا القسم في محكمه الاسره. دكتوره دعاء، عايزه اعرف بمعنى ايه تسويه المنازعات، يعني طبيعه المهمه بتاعت حضرتك او عملك. هو احنا يعني مكاتب تسويه المنازعات ده حاجه مستحدثه في القانون، جت في القانون رقم 10 سنه 2004. تمام. يعني لغايه سنه 2004 ما كانش في حاجه اسمها مكاتب تسويه المنازعات الاسريه، ولا كان في حاجه اسمها محكمه الاسره. على فكره هي كانت المحكمه الشرعيه اللي هي بتاعت زمان دي، بس كانت دي دايره من ضمن الدوائر اللي بيناقشها كل القضاه. لكن دي خلت يبقى في تخصص للقضاه، يعني القضاه اللي بيشتغلوا اسره هم مش بيشتغلوا حاجه ثانيه، بيشتغل اسره وبس، يعني رئيس دايره في الاسره. دي عملت بقى حاجة مهمة قوي، ان اولا خلت الناس دي متفرغة لنظر قضايا الأسرة فتنجز فيها بطريقة أسرع، سهلت الإجراءات، لغت المرحلة الثالثة من مراحل التقاضي اللي هي مثلا كانت عندنا الاستئناف الحكم الجزئي وبعد كده استئناف وبعد كده نقض. لا، لغينا النقض خالص وبقى الحكم الجزئي وبعدين الاستئناف على طول مباشرة في كل قضايا الأسرة. نفذنا قانون الخلع اللي هو كان أصلا من سنة 1 لسنة قانون رقم 1 لسنة 2000. قانون الخلع ده اللي هو تطليق خلع دهوت وليه برضو إجراءات محددة. كمان استحدثنا حاجة تانية اللي هم وجود الخبراء ووجود مكاتب التسوية. مكاتب التسوية تحديدا دي مرحلة سابقة مباشرة على مرحلة رفع الدعوة، يعني دي جزء من المحكمة، محاولة إيجاد فرصة بالظبط كده، ولكن في فترة زمنية ضيقة جدا، بس عندنا صلاحيات شوية كويسة. يعني مثلا أنا عندي المكتب بيتكون من أعضاء اخصائيين قانونيين نفسيين اجتماعيين. كل لجنه من اللجان دي الاول الملف لازم يجي لي في الاول والا ياخد رفض في المحكمه، كل القضايا الخاصه بالاسره. طيب بيجي لي الملف احوله على لجنه متخصصه زي كده، اخصائي قانوني نفسي اجتماعي، يقعدوا مع الست اللي هي جايه رافعه الدعوه او انها عايزه ترفع الدعوه، يعرفوا طلباتها ايه ويحاولوا محاولات لتهدئه الاجواء لو كانوا لسه في علاقه زوجيه قائمه. يعني ده دايما بيكون في الاعتراض على انذار الطاعه وفي النفقات الصغار، الحاجات دي كلها، ويبعتوا للطرف الثاني في خلال 15 يوم ويحاولوا يقعدوا مع الاثنين. والله يعني الدنيا هديت وحاولنا ان هو يتوفقوا ما بينهم وبين بعض ويرجعوا لبعض، كان بها. ما كانش كده ممكن نوصل معها الحل على الطلاق مثلا او الانفصال. زي ما بيقول شمس بيه عجبني قوي، بيقول اصل مش بالعافيه، وهو فعلا في حالات
تستحيل فيها العشره. واحنا عندنا القانون بيقول والقرآن كمان بيقول ان لازم نجيب حكم من اهله وحكم من اهلها. ان يريد اصلاحا يوفق الله. يعني لو هم حطوا في دماغهم ان هم يريد اصلاحها، دي على فكره مش المقصود بيها الحكمين، خلي بالك يا شمس بيه، المقصود بيها برضو الزوجين نفسهم. لكن الزوجين نفسهم ممكن يكون من جواهم لا مش عايزين، فعلا في حالات تستحيل فيها العشره. فخلاص احنا بقى بنوصل في المكتب للحل ده اللي هو الطلاق بالتراضي، والاتفاقات بقى اللي تابعه للطلاق او الحاجات اللي تابعه للطلاق اللي هو السكن، نفقه الصغار، مصاريف التعليم، كل الحاجات دي. لكن طبيعه الدعاوى اللي بترفع عندك دكتوره دعاء، اكثريه او اغلبيه الدعاوى دي بتبقى اسبابها عائده الى اسباب اقتصاديه، ولا طباع تستحيل فيها العشره، ولا عنف اسري؟ ما هي بص اسري، ما هي الخلافات في الاول بتبتدي خلاف ينتج عنه بقى العنف الاسري والطلاق، وطبعا المشاكل الاجتماعيه اللي مترتبه على الطلاق. يعني هو بالترتيب كده بالتسلسل، الاول خلاف اسري عادي جدا، خلافات زوجيه ينتج عنها عنف، زوج يضرب مراته، تعمل له تقرير طبي، تعمل له محضر في الاسم، ترفع عليه قضايا بقى تبديد منقولات وحاجات، تبتدي بقى في السلسله بتاعه القضايا دي ونفقات وحاجات من دي. اكتر دعوه لفتت نظرك كانت ايه؟ كان بالنسبه لك لما قريتي الدعوه دي حسيتي انه هم ليه، يعني ايه السبب الغريب ده في الدعوه؟ هو في حاجتين بتلفت نظري قوي قوي، يعني هي بس ما بتتكررش كتير. فكره المستوى الثقافي ما بين الزوجين. هو احنا عشان هنا بنشتغل احيانا بترفع دعوى بهذا تحت هذا البند. يعني كان في واحده ست رفع قضيه خلع على جوزها عشان ما بيتكلمش انجلش. يعني هو ده طب يبقى محامي خلع بقى يا استاذ شمس، اللي احنا ساعتها اعتبرنا دي فانتازيا وحاجه غريبه قوي. لا يعني ده حاصل في المجتمع. ما ده احنا بنقول الخلافات اصبحت دلوقتي حاجات يعني اسباب، بس دي قليله يعني. دي مثلا نسبه 3%. هل مطلوب دلوقتي الزوج استاذ شمس انه يقدم بقى CV الشهادات اللي حصل عليها والتويفل يعني اللغات اللي بيقدر يتكلمها قبل ما يتزوج؟ يعني اقول لحضرتك على حاجه، على فكره انا برضو يعني احقاقا للحرب، مش مسألة انجليش، هي مسألة ثقافة. هي الثقافة مقبولة يعني، لكن انه ما بيتكلمش انجليش هي دي اللي غريبة. دي حاجات نادرة يعني دي بنتكلم على حالات نادرة، لكن احنا بنتكلم على الشائع. يعني ليه بنقول لازلت اقول التأهيل؟ ليه؟ علشان احنا بنهذب، عشان احسن الاختيار. معلش الشاب قبل ما يقبل على الزواج كان في الجامعة، كان في المدرسة، كان له شلالية بره، كان بيتصرف بتلقائية في ألفاظ بيقولها ممكن بيجي يقولها في البيت بتغش الحياء. الكلام ده كله ما ينفعش يعني. فلما يجي بقى في التأهيل ودي مسؤولية كبيرة جدا، ومفترض انها بتتعمل فيها حاجة يعني تعالج يعني فنيا. يعني ممكن يتعمل فيلم كده صغير يبان فيه يعني صفات الزوج المثالي اللي بيتعامل مع زوجته، اللي بيعملها بلطف، اللي بيخليها بيطبق يعني القول المشهور إذا كان يعني كوني أمة له يكن عبدا لك. يعني هي لو بتعامله معاملة جيدة هيبقى هو أكتر منها كمان. صحيح. صحيح. لكن هي المسألة مسألة يعني خلاف فكر، خلاف ثقافة، خلاف سلوك. طيب احنا عندنا دلوقتي في مجال التنمية البشرية بنقدر نعدل الاتجاهات، بنقدر نهذب السلوك، بنقدر نزود المهارات اللي عند الشخص سواء كان الزوج او زوجة. ازاي تبقى عندها صبر على او تحمل على انه تمتص الصدمة في كلمة غلط قالها ولا حاجة تمتصها، وبعد شوية لما يهدى زي ما قلت حضرتك من شوية انه الزمن جزء من العلاج. بعد ما يمر الوقت كده تقدر هي ممكن بلطافة كده تقول له بس على فكرة انا برضو لازلت صعبان عليا منك لانك انت في النص قلت كذا، يقول لها حقك عليا. مهمة نقطة العتاب أستاذ شمس مع الزوجين، لأنه حضرتك ذكرت في سياق الحديث بتقول إنه بتبقى في حاجة كده ترسبت عندها لما بتزداد بعد كده الخلافات، بتزداد هذه الرواسب لغاية ما بنصل إلى الخلافات. هل فعلا ممكن يكون العتاب الرقيق الودي اللي بنبرة هادية بين الزوجين ده يساعد ويساهم في إننا ما تتسعش الفجوة بيننا؟ لا شك. هقول لحضرتك على حاجة، معلش خلينا على المستوى يعني مش مستوى الزوجين، المستوى الدبلوماسي. لو ما كانش السفير بتاع الدولة مؤهل ومدرب ان هو كيف يتعامل مع الآخر ويحلل الكلام اللي بيقوله ويقدر يهدئ من روعه ويقدر يمتص الغضبة ويقدر يقنعه بالصح ايه، في الآخر بتحدث أزمة ما بين دول، ما بالك ما بين فردين أشخاص
ما عندهمش القدره اللي عند السفراء اللي موجوده تحت سقف بيت واحد. تحت سقف بيت واحد. فبتبقى يعني المساله. وبعدين برضو في نقطه مهمه جدا، انا يعني اقدر واحترم الزوجين اللي يخلوا خلافاتهم فيما بينهم. ليه؟ لانه في عوامل. يعني انت النهارده لما تحب تزودي النار بنكب عليها جاز مثلا او سولار او بنزين. وجود اي حد طرف اخر من جانب الزوج او من جانب الزوجه هو بمثابه السولار اللي بتحط على النار يولعها. ليه؟ لان هي اذا كان حد من طرفها فهي اوهنت في وجود حد من اهلها، مش هتعدي القصه. بيزود المشكله وهو اكتر. اذا كان في حد من عنده نفس الشيء واللي عنده ده هيقول والله انا صعب عليا فلان النهارده ده تهان وما تهانش وكلام من ده. لكن لما يبقوا هما الاثنين المساله سهله جدا. ممكن يعني بلطافه شديده جدا اذا كان اخطا في حقها لو بيعاتبها هتبص تلاقي الخلافات لما هتدوب. انا عجبني مش هنفتكر بقى كلام الاهل اللي هيفضل هو ده اللي قاعد في ذهننا. لكن لو الخلافات كانت بس جوانا في بيتنا هتدوب الخلافات، هننسى الاساءه. في مره واحنا بنوفق ما بين جماعه يعني ناس بسطاء فلاحين. فالراجل قال كلمه خطيره جدا جدا. قال يا جماعه يفترض الكلام ده ما يتحكيش تاني ولا تصرحوا لحد من الاهل بحاجه. تعرفوا الزوج والزوجه عاملين ايه. مثل خطير يعني وصعب في الفاظه. قال الزوج ومراته زي القبر وحشراته، مقفول محدش يعرف عنه حاجه خالص نهائي. فيفترض ان فعلا يخلوا حاجتهم جواهم، عتابهم مع بعض. لما القصه تحتدم بقى وتصل الى شيء زي ما قلت حضرتك وزي ما قالت الدكتوره كده، يبقى يتطلب تدخل حكم من بره او من الاهل على اساس انه ده تجاوز السقف. خلاص. يعني وانا اتمنى ان المعالجات الفنيه اللي بيعملوها في الافلام والحاجات دي ما يجيبوش صور سيئه تؤدي الى شقاق بين الناس. لا، يجيبوا لنا كيف تكون المعامله الكويسه، ازاي تبقى ازاي في نفس الوقت برضو يجيبوا بقى الزوجه لو طلقت او حصل طلاق بينها وبين زوجها والاولاد بعد كده يجيبوا لنا صوره ازاي بيتبهدلوا الاولاد وازاي بتتبهدل هي، عشان هي برضو تبقى حريصه على وهو في نفس الوقت حرمانه من اولاده. الحاجات دي كده المعالجات دي بتبقى جميله جدا وبتعمل يعني شكل جيد. أكيد. لكن للاسف الشديد احنا خلينا برضو بعد الفاصل اللي هيكون معانا بعد لحظات خلينا نطرح سؤال برضو على حضراتكم. كانت الخلافات الزوجيه ليها شكل مختلف شويه في الريف عن المدينه. ايضا اسباب الطلاق واسباب الخلافات بتختلف من الحضر للريف. هل ده مازال موجود ولا حضرتك استاذ شمس شايف انه في الريف اصبحوا نفس الخلافات بنفس الشكل هنخلي الاجابه بعد الفاصل والرد على سؤال حضرتك اللي سالتيه في الاول هيبقى بعد الفاصل. انا اجلته يعني. اوكي ماشي، نشوف الفاصل مع حضراتكم ونرجع مره ثانيه. المشهد اللي شفناه دلوقتي مع حضراتكم بيتكلم عن العنف، وواضح جدا العنف ضد المرأة والإهانة والضرب اللي ما يعرفوش ناس كتير انه السيدة لا تغفر هذه الإهانة أبدا. وحتى إذا تم تسوية الخلافات ما بين الزوجين، أعتقد دكتورة دعاء بتبقى هذه الإهانة جرح غائر في داخلها الزوجة بالتحديد. تكلميني عن العنف وعدد الدعاوى اللي مرفوعة بالتحديد بسبب العنف البدني اللي بيتم على الزوجة. هو بصي بقى، في احصائيه بتقول كان في مشروع كده تبع شركه كده او شركه لا هيئه، كان برضو استعانوا بيا في حاجه انا بحب اشتغل في العمل العام يعني. فكانوا عاملين احصائيه عن العنف ضد المراه في الصعيد. فاتضح ان العنف ضد المراه في الصعيد تحديدا المنيا نسبته عاليه جدا جدا جدا. يعني جابوا مثلا من عملوا طبعا عينه عشوائيه ودراسه وحاجات زي كده واستطلاع للراي، فاكتشفوا ان مثلا ما بين كل 100 زوجه في على الاقل 67 زوجه تعرضت للضرب ولو مره واحده في حياتها الزوجيه. 67 يعني معنى كده ان في 67% بيتعرضوا للضرب ولو لمره واحده اثناء حياتهم الزوجيه. في 40% بيتعرضوا للضرب بصفه مستمره.
دي النسبة دي اللي صرحها الدكتورة دعاء، ده قد دي طول تكون الوقت. المخيف بقى انه اللي ما صرحتش او ما قدرتش أهو تقول كده. هذه المشكلة بالظبط، قد لأن تكون في ناس النسبة 100%. بتخبي. اه طبعا في ناس بتخبي. طبعا اللي موجود في اقسام الشرطه واللي موجود عندنا في القضايا، لان طبعا اي قضيه بتبقى الزوجه رافعه فيها تطليق للضرر، بتبقى ثابته الضرر دوت بمحاضر اسم شرطه كتيره جدا جدا جدا. يعني برضو انا نفسي بشوف الحالات دي بصراحه، في كتير قوي من الزوجات بيجولي شكلهم متعور، شعرهم مقصوص، العنف كمان صورته غبيه قوي، يعني العنف صورته صعبة قوي قوي. هي قد تحتمل في جسمهم عاهات، قطع جزء من الودن، حاجات خياطة في الراس، وش وارم، طول الوقت بلاقي ده بصراحة. قد تحتمل انها تعود الى الحياة مع هذا الرجل علشان اولادها، لكنها لا تغفر من داخلها صحيح طبعا هذه الإهانة. طبعا. أستاذ شمس شكلك عايز تقول حاجة عن هذا الموضوع او تعلق عليه، اتفضل. بص حضرتك، انا بعتبر الزوج اللي بيعنف زوجته بالضرب ده لا آدمي. صحيح بصدق يعني. لأنه هناك وسائل كثيرة جدا. الأنثى دي حساسة، ده ممكن إهمالها أقوى من 100 ضرب، يجرحها. صحيح ممكن يعني الواحد يبقى في السكوت، الصمت يقتلها. يعني الصمت قاتل بالنسبة للزوجة. لكن مسألة الإيد دي لما الإنسان بيمد إيده وبيتصرف التصرفات دي، معلش مش مسألة إنه بيعمل جرح داخلي جواها. اسألي ليه السبب، ليه عمل كده؟ لأنه ده أحد يعني أمور عدة، إما إنه عنده نقص في تكوينه، إما إنه تربى في بيئة بهذه الكيفية، صحيح. إما إنه بيتعاطى مخدرات، أيوة. إما الحالة الرابعة اللي تحدثت عنها في البداية الدكتورة دعاء، مسألة العلاقة الحميمية ممكن يكون فاشل فعلا. فبيبقى ضربه ليها بمثابة شك فيها. هو مش قادر يصرح لها، عنده من الجبن انه مش قادر يعلن صراحة انه ممكن تكون بتخونه او هو مش بيثق فيها. فبتكون النتيجة ايه؟ انه بيضربها. ايه السبب؟ ما فيش سبب. يعني فدي مسألة في منتهى الخطورة. لذلك احنا في حاجة مع يعني تكاثر او مع زيادة التكنولوجيا في الحياة، ومع زيادة رتم الحياة، ومع المشكلات اللي ضغطت على اعصابنا كلنا، يفترض ان احنا يعني انتقاء، تدريب يا جماعة. والله ده حتى لو انا زي ما بيصرفوا على الجهاز، وزي ما بيصرفوا على الدهب، وزي ما بيصرفوا على ده وعلى ده، لا مشكلة انه ينشأ مركز او معهد لتدريب المقبلين على الزواج، وكل زوج وزوجة يدفعوا رسم، والمتزوجين يبقى في مكاتب مشورة زوجية، مشورة زوجية عشان علاج مشاكلهم. لانه ما ينفعش. الاولاد شاشة حساسة جدا، الانطباع اللي بيشوفوه بيكرروه مستقبلا في حياتهم. والاب السيء والزوج السيء ينشئ زوج سيء ايضا في ابنه. يعني هيبقى نعمل تحليل لشخصية من الشخصيات ليه بيتصرف كده، بنلاقي في الهيستوري بتاع العيلة او تاريخ العيلة انه في عنده الصورة دي انطبعت عنده. وزي ما بيقولوا التعليم في الصغر كالنقش على الحجر، الطفل اللي بيشوفه في صغره بيستحضره لما بيكبر، وبيبقى عنده رغبة في انه يكرره. صحيح. دي مسألة في منتهى الخطورة. يمكن احنا معانا تقرير دلوقتي عن التجديد، كيف يكون في الحياة الزوجية حتى لا يحدث الخرس الزوجي اللي قالت عليه دكتورة دعاء، حتى لا يحدث الملل الزوجي اللي بيصيب بيوتنا، الاعتياد، وبعد كده الراجل يبص بره لانه هي كمان مهملة في مظهرها ومش بتديله اللي كانت لغة الحب والود والتعاطف اللي موجودة في فترة الخطوبة، تقريبا بتاخد منحى تاني وشكل اخر، وكأن الزواج بيخلق كل ما هو يعبر عن الحب بشكل لطيف ورومانسي زي ما كان في ايام الخطوبة. هنشوف التقرير ده ونرجع مع ضيوفنا ونشوف ازاي نقدر نجدد المياه الراكدة في حياتنا الزوجية. ونورط ضيوفنا في الإجابة. نعم، ونورط ضيوفنا في الإجابة. تفتكر التجديد في العلاقة بين الزوج والزوجة ليه دور؟ طبعا. ازاي؟ الاهتمام بالمظهر، الاهتمام بمسؤوليات زوجها، بحياته اليومية، بشغله، يعني هي لها دور كبير، يعني يمكن أكتر من دوره هو ليها. طيب الزوج معلش برضه
والزوج لازم برضه يكون في تقدير برضه لزوجته في ايه، برضه لازم يراعيها حتى في مشاعرها، حتى في اسلوبه في الحياه معاها، حتى في متطلباتها الخارجيه بخلاف المتطلبات الداخليه برضه. حتى لو برضه في اطفال موجوده مثلا او طفل او 2 3 برضه يبقى في حتى احترام قدام الاطفال عشان الطفل يشوف والده ويشوف والدته يتعلم منهم. الست مننا طبعا بتبقى عارفه ان اتجوزت، فطبعا انا بقول لك الحقيقه اللي بتحصل، بتعمل في نفسها خلاص اولادها، بتبدي اولادها عن زوجها فبتبدا مشاكل. فطبعا بيضطر الزوج يبص الناحيه الثانيه وكده وحاجات زي كده. والمفروض الست بقى انصح ان كل ست يعني تلتزم بشياكتها والاناقه بتاعتها من اول ما اتخطبت لاخر ما ربنا يكون افتكارها كده. هو التجديد يعني بين الزوج وزوجه كويس، تغيير الجو، اخذ اولادي واخذ مراتي في مكان لمكان اخر كويس، احترام الزوج كويس واحترام الزوجه كويس، هي الجو، هي تهيأ لو كان مشغول مثلا زي ما احنا مهنه المحاماه ال 24 ساعه شغالين، لما تهيأ لي المكان المناسب والوقت المناسب في الاكل وفي الشرب زي كده هو هتريحني هريحها. فلازم تاخذ يعني نوعيه الوظيفه نفسها، فكذلك الزوج والزوجه نفس الحكايه، لازم برضه هو يراعيها. هي مثلا عندها اولاد، موظفه مش موظفه، يساعدها في شغلها، يوصلها يجيبها. فالاحترام المتبادل من الزوج وتحمل المسؤوليه مشتركه مع بعضهم، والتغيير ده اساسي. التجديد لازم يعني مناسب للزوجه والزوج، لان التجديد يعني تغيير الحياه، يعني بيدي استمراريه وبيدي فضول الحياه. يعني الزوجه لازم مثلا تجدد لزوجها حاجات، برضو نفس القصه، برضو واجبات الزوج برضو ان هو يجدد لزوجته، بس التغيير بيبدا من الزوجه. يعني انا بجدد لك، يعني انا تعبان فانا عايز التجديد من سيادتك عشان خاطر ان انا برضو اوفر لك برضو ان انا نفسي، واوفر لك برضو ان انا التجديد ليكي. فالصحه ويكلمها كلمه طيبه، مش هو شد وهي الشد، ده ما ينفعش. يغيروا جو، وهو يغير من المعامله بتاعته، بس اذا كانت هي مسيئه يتجوز غيرها. يعني لو مفيش فايدة فيها خالص يتجوز تاني. ده كان الشيخ الأخير اللي سمعنا رأيه في التقرير، لكن هنسمع رأي ضيوفنا. يمكن كنت طرحت سؤال على أستاذ شمس كان في بداية الحلقة، هل بالفعل الزوجة المصرية بتتهم إنها بتهمل في نفسها بعد الزواج، بعد ما بتبقى على سنجة 10 في الخطوبة ومراعاتها للقوام الرشيق والميك اب واللبس الشيك بيتغير كتير استاذ شمس بعد الزواج؟ المفروض انتوا اللي تجاوبونا على السؤال. لا احنا عايزين الرجل اللي نسمع منه دلوقتي. ممكن الاجابه تزعل الناس. لا ما احنا عايزين الصراحه، وجهه نظر حضرتك تحترم. بص هقول لحضرتك على حاجه. هو برضو لازلت اقول هي ثقافه، يعني عند الزوجه او عند الزوج، ما هو برضو هو لازم يبقى مظهره كويس، صحيح، ولازم يبقى شيك في لبسه في البيت، وهي نفس الشيء. يعني أنا من ضمن الشكاوى اللي سمعتها من بعض أزواج يقولوا وهي خارجة بره بتعمل كل حاجة وفي البيت بتدور على أردأ حاجة. دي مسألة في منتهى الخطورة نفسية، وبتخليه برضه هو يعني بيعيش لحظات مش صح في دماغه. طب هي ليه بتبقى كده بره وليه بتبقى جوه كده؟ او هو كده للاسف بيبص بره لانه مش قادره زوجته يعني. بس انا نفسي برضو يبقى هو نفس الشيء، يعني زي ما بنطلب منها هي كده يبقى كده. ليه؟ لان هي لما هو يبقى بالشكل ده في البيت هي هتبدا حتى تساله انت ايه الايام دي بتبقى كده، يعني شايف نفسك ولا يعني بيبقى يقول لها نفسي اشوفك زي كده. لكن ما حدش يقدر ينكر انه مسؤوليات الزوجه، مسؤوليات الاولاد، الحاجات اللي بتبقى موجوده بتديها حق انها تبقى تعبانه تبقى لكن يبقى في الاخر برضو لابد انها تظهر بالمظهر الجذاب اللي بيشد الزوج ليها، لانه هو برضو يعني معلش يعني زي ما قيل في القرآن انها سكن. بالنسبه السكن ده يبقى مريح، يبقى يجد فيه كل حاجه كويسه. والنصائح اللي احنا بنسمعها ان يعني اذا نظر اليها سرت، يعني ايه معنى السرور؟ اذا نظر اليها تبقى في صوره كويسه،
اكيد مش ماسكه المنفضه ولابسه مرياله المطبخ، مش كده ولا ايه؟ لا كده ده مع طيب ما هو برضو دكتوره دعاء، الست هتقول طب ما انا مسؤوله عن مذاكره الاولاد وعن تجهيز الاكل وعن تنظيف البيت، وكمان انا ست عامله وبخرج للعمل وبساعد جوزي، فانا مش مطلوب مني، مش قادره الاقي الوقت اللي اعتني فيه بنفسي. بصي هقول لك حاجه، تعرفي دلوقتي كام حد من الستات المصريات عموما يعني حتى اللي بيشتغلوا واللي مش بيشتغلوا بيستخدموا الفيسبوك والماسنجر والفايبر والحاجات اللي هي الحاجات دي السوشيال ميديا دي، فكل الناس بتستخدمها دلوقتي. هي لو ضيعت جزء من الوقت اللي بتضيعه في الحاجات دي اوكي هتبقى كويسه جدا جدا وهتلاقي الوقت ده. يعني احنا يا ريت تتعلم حاجه من اللي بتشوفها تكون كويسه. يعني لا وجداتنا زمان الحقيقه جداتنا زمان كانوا بيعتنوا بنفسهم وكان عندهم برضه مسؤوليات وبرشاقتهم وما كانش عندهم، وكان بالظبط يعني ما فيش الغساله الاوتوماتيك، ما فيش كل حاجه على ايديها، كل حاجه بايديها بتعجن وبتخبز. وخلي بالك البيوت كانت كبيره قوي مكونه من اكتر من دور، وكان بيبقى بيت عيله، يعني احيانا كانت واحده ست بس تخدم مثلا في بيت عيله وحماتها تبقى معاها وحماها مثلا وجوزها وناس ضيوف جايين بيت مفتوح، لكن البشاشه ما كانش بتفارق وشها. لا دي بصي بقى الروح بقى ده جمال الروح. اما جمال الشكل لا يكلف المراه شيء، خلي بالك يعني اكتر حاجه حتى مريحه، يعني مش لازم يعملوا فول ميك اب، مش لازم تلبس حاجه مش عارف ازاي، لان برضو في اطفال يعني الحاجه البسيطه قوي الهاديه قوي بس فيها اهتمام، هو يحس انها بتغير هدومها عشانه، انها بتنظف روحها عشانه، انها يعني او عشان نفسها. يعني انا برضو ضد فكره برضو انها طول الوقت عايز ترضيه بشكلها، لا طب ما انا ارضي نفسي الاول، طب ما انا اقعد في بيتي زي ما انا بقعد بره، يعني حتى ده نوع من النفاق انا بعتبره ده. وبعدين في كتير وقت بيضيع، لا ما تفتكريش ان 24 ساعه بيخلصوا كلهم في ما بين الشغل بره وما بين شغل البيت وما بين الولاد، لا بلاقي وقت. وانا بقول لك ان انا في ناس كتيره جدا اعرفها طول الوقت هي قاعده على الفيسبوك والماسنجر والحاجات اللي هي الوسائل بتكلموا صاحباتها، وفي برضه زوجات مش لاقيه وقت حتى انها تعمل اي حاجه، وده حقيقي واقع المجتمع بضغوطه الحاليه. ومع ذلك لاقيه ال10 دقائق دي، يعني هي كلها على فكره 10 دقائق ربع ساعه. هو كمان يعني لازم يهتم بمظهره، هو كمان ما يسيبش يتجمل. اقول لحضرتك على حاجه، رجعنا تاني للتاهيل. تعرفي حضرتك تعرفي التاهيل بقى في ايه برضه؟ في اداره الوقت. ايوه بالظبط، لان احنا اكتر ناس واجدع بنضيع وقت كتير قوي. ما تقوليليش ما فيش وقت. لا بنضيع الوقت. هو الراجل ممكن يعني 5 دقايق انطباع جميل منها يخليها بعد كده لو هي معلش شايله ايه على راسها ولا شكلها ايه، برضو بعينه شايف الصوره الجميله الحلوه اللي بعد ما بتنتهي من الكلام ده بتبقى فيها. صحيح. المرأة معروف عنها أستاذ شمس أنها ترى بأذنيها قبل عينيها، يعني نعم. الكلمة الطيبة الرقيقة، اللفتات الجميلة، المجاملات حتى اللي بتصدر من الزوج قد ايه دي بتحيي فيها شعورها بانها انثى وانها لسه جميله في عين زوجها. كم مره الزوج بيتذكر عيد ميلاد زوجته او عيد الزواج، او كم مره بيدخل عليها في عيد الحب وما بنسخرش من انه ده عيد الحب وهنجيب ايه واحنا فاضيين، طب ما نجيب بيه احسن حاجه للبيت. دي يحصل ولا لا؟ لا هقول لحضرتك على حاجه، هو انا مش بفترض ان هو الكلام الكويس يبقى في يوم في عيد حب او عيد زواج، لا لا، ده بالعكس، ده ممكن يأديك واجب وتنتهي القصه وانا عملت وانا ايه اللي عليا، ما انا جبت هديه وقلت لك كل سنه وانت طيبه. لا، انا عايز المعامله طوال فتره الزواج طوال اليوم يبقى فيها نوع من الكلمات الطيبه، الكلمات الجميله اللي تصل الى الاذن، زي ما انت قلت كده حضرتك في البدايه. هم بيقولوا طريق المرأة إلى الرجل معدته وطريق الرجل إلى المرأة أذنها. لا أنا بختلف مع حضرتك. طريق الرجل إلى المرأة فعلا أذنها، لكن طريق المرأة إلى الرجل عينه. مش معدته يعني؟ لا مش معدته والله، لأنه هو يحب يشوفها جميلة، يحب يشوف كل حاجة كويسة فيها. صحيح. يغفر لها وده حقه، يغفر لها كثير من الأشياء الأخرى. يعني إذا حصل هذا زي، لأن احنا المفروض احنا بنتكلم بقى زي ما الأذن يعني بتؤدي رسالة، العين بتؤدي رسالة. أكيد طبعا. لأنه لو على المعدة هينتهي مفعولها بعد ما يشبع، خلاص ما بقى لهاش لازمة. لا هو طبعا مثل ساخر، ولكن لا يمثل حقيقة الرجل أبدا. احنا بنتكلم علمي. ليه؟ لأنه الجوع بيمثل شهوة من الشهوات اللي هي عايز ياكل، يعني الاكل بياكل مجرد ما شبع انتهت القصه.
لكن دائما العين الله جميل يحب الجمال. كل ما تشوف الجمال كل ما تبقى عايزه يستمر قدام منها، مش بالزبط. عايزه البرواز الجميل ده، الطابلو الجيد ده يزول من قدامها. اكيد. فدي مفترض يعني. وبعدين دي حاجات يعني اكتر طاقه كهرومغناطيسيه زي ما بيقولوا العلماء موجوده في العيون ايجابيه. فاذا ما نظرت المراه الى الرجل نظره طيبه زوجها وكلمته، يعني ده ممكن بيبقى سعيد جدا. وهو الرجل في النهايه طفل كبير الحقيقه. الكلمه الرقيقه والطريقه الوديه والصوت الناعم ده ممكن يعني يحل كتير. ادينا قلنا حاجه كويسه في حق الرجاله. بس انا عايزه اقول حاجه في حكايه المناسبات دي برضه عشان الناس اللي بتسمعنا. المناسبات على فكره الاحتفال بيها حاجه مهمه قوي. يعني حتى لو كان هو يفرق في نفسيه المراه جدا طبعا، والراجل برضه خلي بالك. بس هي في الاساس انا شايفه انها مختصه الست نفسها. يعني انا لازم اعلم بيتي واعلم ولادي في البيت ان هم يحتفلوا بكل مناسبه. يعني مثلا عيد ميلاد بابا، لا عيد ميلاد ماما، عيد الام، عيد الحب، الحاجات دي كلها. يعني انا حتى الحب يعني مش بيني وبين جوزي، لا انا بيني وبين ولادي كلهم طبعا. بيني وبين اسرتي، بيني وبين ابويا وامي، اعلمهم ده واعلمهم ان هم يجيبوا هديه حتى لو كانت هديه بسيطه ورمزيه جدا. وكل حد فينا يجيب هديه للتاني. الاحتفال بالمناسبات بيغير الجو، بيضفي على الاسره ذكرى كويسه. عارف شمس بيه كمان حتى لو في مشكله وانا صممت ان انا احتفل بالذكرى دي بالمناسبه دي، المشكله نفسها بتنتهي. بس خليها تقتنع. انا بنوجه رساله دلوقتي الست انها تقتنع ببساطه الهديه، لان في ناس ما عندهاش مقدره انها تجيب هدايا كبيره. لا بالعكس، دي تعمل حاجه مثلا بسيطه جدا. يكفي ان هو افتكر هذه المناسبه وقال لها حتى كلمه حلوه. بصي حتى لو ما افتكرش ما عملهاش ازمه ومشكله ان هو ما افتكرش، لا افكره مفيش مشكله. تعرف النهارده ايه، تعرف مش عارف ايه النهارده كده. وليه هي ما تجيبش يعني في عيد الحب هي اللي تبتدي. انا بقول ان الست في البيت هي المسؤوله اساسا عن زي البروتوكول مثلا اللي بيبقى موجود في كل الاماكن مثلا الدبلوماسيه والمؤسسات الكبيره. برضو هي دي مؤسسه البيت، مؤسسه مهمه قوي. المفروض ان انا اهتم بيها بالحاجه دي وما تبقاش شكليه، تبقى من جوانا، بحيث ان انا يعني دايما احرص في المناسبه دي ان احنا فعلا نقرب من بعض اكتر كاسره وكزوج وزوجه. والحاجات دي احب قوي الحاجه دي، وفعلا بتضفي يعني نوع من وهتطلع الولاد متعوده على هذه اللمسات الذوقيه الجميله. يعني بالظبط حاجه حتى من الذوق وتكوين شخصيه الولاد نفسه بيفهموا مثلا في الحاجه دي، يبقى عندهم يعني السنس ده او الحاجه دي. يعني الحقيقه الحديث معاكم مشوق جدا، ويعني وقتنا انتهى لكن لسه الحديث كان المفروض ليه بقيه. وسعدت جدا بوجودكم معايا النهارده، وسمعت الراي رجل وامراه يعني متزوجين وعارفين يعني ايه حياه زوجيه، وعارفين يعني ايه انه البيت مهم جدا وهو المؤسسه الاولى اللي بتنجح المجتمع كله. لو نجحت النواه الاولى في اي مجتمع هي الاسره. ولما نشوف ولادنا بينمو في بيت صالح وبيت بيخاف عليهم وبيعلمهم الاسس السليمه والتربيه السليمه والسلوكيات السليمه من الصغر، هنشوف ايضا رجل وامراه بيقيموا بيت رائع في اولادنا. يعني اولادنا هيطلعوا زوج وزوجه صالحين. بشكر حضراتكم. انا عايزه بس قبل ما ننهي اقول حاجه بس بسيطه كده. احنا قلنا الخلافات بس ما قلناش ايه هي الحلول مثلا. او انا عايزه دايما بنصح الناس اللي بتيجي عندي بقول لهم على الحاجه دي. اول حاجه بس لولا الوقت انتهى عشان كده ما تطرقناش لكده. لسه كنت طالب بحلقه ثانيه بالظبط ممكن نكمل فيها. نوعد المشاهد فعلا ان احنا هنكمل، لانه بالفعل احنا يمكن السكريبت كان فيه نقاط كتيره جدا حابين ان احنا نكملها مع حضراتكم. احنا في مشكله بتتعرض الزوج عايزين نقول حلولها ايه بالظبط. وخاصه انه كنا عايزين نفتح ملف برضو الزوجه المطلقه الصغيره السن او اللي بيتركها زوجها وما تعانيه من يعني رؤيه او نظره المجتمع ليها استاذ شمس، وايضا كامراه تعول اسره. يعني من ناحيه الدخل احنا بنوعد الحقيقه المشاهدين يعني اقول الحل استكمال. يعني احنا لولا وقتنا الحقيقه انتهى. انا بتاسف جدا، لكن انا بوعد حضرتك نفس ضيوفنا مره ثانيه هيكونوا معانا دكتوره دعاء والاستاذ شمس دين نور الدين هيكونوا معانا ونستكمل حلقتنا، لان حلقتنا بالفعل كان ليها بقيه وهنفتح فيها موضوعات كثيره، وهنفتح كمان التليفونات لاستقبال اراء حضراتكم. ولكن اياكم والزوجه النكديه، وده شيء مهم جدا برضو هنقوله ان شاء الله في حلقه قادمة. أنا بشكر حضراتكم كل الشكر وأسعدتونا بالفعل، وللحديث بقية إن شاء الله. إن شاء الله. بشكركم مشاهدينا، وعلى وعد بلقاء دايما بيتجدد معاكم ومع كل اللحظات اللي بنعيشها في مجتمعنا بالصوت والصورة. نلتقي كل يوم 4 الساعة 9 مساء. شكرا لكم وتصبحوا على ألف خير.